نصيحتي لكم هو انكم تكونيكتاو مع المحامي. راه هو ما عرفنيش كاع غنحط نمرتو. المهم على الاسئله ديالكم، ها هو عبد الخالق تهامي. عبد الخالق التهامي. خوتي هضروا. اهلين وسهلين، اهلا بكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. جيت هذا الفيديو غادي يكون قصير جدا، غير بغيت نوضح فيه واحد المعلومات اللي كنتعرض للاسئله ديالهم يوميا اخوتي. هانتوما كان في واحد الفيديو شحال هذا ديجا قالت لي واحد السيده ولا شي واحد السيد، ملي قلت لكم خصكم تعرفوا هاد المسائل قبل ما تجيو للباسك ولا كاع تجيو لاسبانيا. قالت لي واحد البنت ولا ولد، شكون اللي قالك حنا بغينا نجيو لاسبانيا؟ لان غنعاود نكرر عاوتاني هذا الفيديو، لان جاوني اسئله بزاف عبر الانستغرام وبزاف عبر الفيسبوك. عافاكم اخوتي. شوفوا، انا راني ما كنعرفش بزاف القانون، حيت القانون عالم وكل مره كيخرجوا دابا خصوصا حاليا كل مره كيحطوا قانون، كل مره كتبدل الحاجه. كتكون انت عارف واحد الحاجه شهر، هذا الشهر قالك لا ما بقاتش، هذيك تبدلات ولات وحده اخرى. لهذا خوتي كتسولوني شي اسئله اللي هي خاصه بالمحاماه وخاصه بالناس الباحثين في القانون، وخاصه انا راه واحد الانسانه اللي هي انسانه نورمال عايشه في اسبانيا، عندها بنيه كتخدم كتجريه عندها مسائل ديالها، فكتطرحوا عليا واحد الاسئله اللي تقريبا المحامي ما غاديش يقدر يجاوب عليهم. فهمتوا؟ انا كنبغي نساعد معاكم. الزيب ديالي كاع عوج، المهم خليو. انا كنبغي نساعد معاكم، ولكن راه كاين شي انفورماسيون اللي ما كيكونش عندي انا، كيكون واحد الانفورماسيون انا براسي ما عنديش. يعني كيفاش غنجاوبكم عليه؟ واحد تيقول لك واش ممكن الا جيت لتما غير نوصل نصاوب وراق لولادي، واحد تيقول لك الا عندي قصيرين واش نصاوب لهم الوراق. اخوتي راه داك الشيء كتحكم فيه السوسيال كل واحد والكاسو ديالو كل واحد، والحوايج اللي عنده هو شخصيا، وعاوتاني الاعاقات وكذا وكذا، كل الاعاقه والدرجه ديالها. كاين اللي كيقول لك انا الا عندي اعاقه غنشد الوراق عليها بالزربه. كل حاجه عندها القوانين ديالها، كل حاجه درجه بدرجه باش كتوصل ليها. يعني بغيت نوضح لكم هاد الحوايج هادو، حيت كيجيوني اسئله ما كنقدرش نجاوب عليهم في الحقيقه. علاش؟ لان ما عنديش الجواب ليهم. اش غادي نجاوب انا؟ نجاوب على شي حاجه ما كنعرفهاش. الحاجه اللي خاصكم تعرفوها، اللي غنوضح لكم انا خاصكم تعرفوها، فهي اول حاجه غديرها ملي توصل لاسبانيا، اول حاجه شهاده السكنه. خصوصا الناس كيسولوني بزاف على الباسك. شهاده السكنه خوتي كتمشي ما بين 60 اورو حتى ل 80 اورو، حتى ل 60 اورو، 70 اورو، 50 اورو. راني مرتبكه شي شويه خوتي، سمحوا لي، على حسب مع من تلاقيتي. وهذا الشيء ماشي قانوني اصلا، حيت الا دارها لك وما ساكنش عندك، الا بقاو تشدوه هو مشكل عنده ومشكل عندك حتى انت. لهذا حضاري بزاف هذا الشيء، راه كاين فيه البيع والشراء، ولكن راه فيه الريزكو خصوصا بالنسبه اللي كاري الدار. ثانيا اخوتي ضروري، المهم هذه من الضروري خصكم تعرفوها، شهاده السكنه هي كل شيء. الا ما عندك شهاده السكنه بلا ما تسنى حتى شي حاجه من اسبانيا، انت ما محسوبش كاين هنا، ما كاينش، نو اكسيستيس هكاك. ثانيا اخوتي هو انكم الا كريتو شومبرا ضروري انكم غتكريو، حيت ما غاديش تعيشوا في الشارع. والجمعيات اخوتي كما كنقولها لكم عمرو وما بقاوش كيتصرفوا مزيان، صافي عياو بزاف، يعني ما بقاوش كيتعاملوا مزيان. الا جيتي بوليداتك اختي ولا خويا اللي كتقولي لي بغا نجيب وليداتنا، راه كنعاودو راه حيت كيسولوني بزاف، فيقدروا يحيدوا لك الوليدات يديهم للسينترو دي مينوريس ويخليوك انت مع الكبار، ولكن حياتكم ما غتكونش زوينه. وغنقول لكم حاجه، اي واحد جا الباسك، اي واحد ما يكذبش عليكم الكذاب، اي واحد جا الباسك كدوز عليه بالبيان عاد كيولي مزيان. علاش؟ غتقول لي غنجيب فلوسي من المغرب. الموبيلاريات ديال الديور ما كيبغيوش يكريو لك الا ما عندكش صالير ثابت. والكونطرا دابا ولاو كيطلبوا كونطراتو انديفينيدو، يعني تكون مريقل في الخدمه ديالك. الا ما كنتيش مريقل، الا كنتي غير عندك كونطرا ديال عام ولا، ما كيبغيوش حتى يكريو لك، يعمروا معاك السوق. انا ما بغاوش يكريو ليا بالكونطرا ديال التيمبورال، يعني باريسيال، يعني كونتراتو دي تيمبو باريسيال. قال لك سيدي نو، خاصهم انديفينيدا، خاصهم ديال تكوني مريقله في الخدمه ديالك، مريقل صافي راك فيخو ياك. هذه طلبوها لي انا غير في هذه السيمانه 4 الموبيلاريات. يعني ماشي سهله خوتي انك غادي تجي انت من المغرب مازال ما عارفاش اللغه، مازال ما عارفاش فين تمشي، مازال ما عارفاش فين تنوضي، وغادي تلقاي الضرب بسهوله. هذه حيدوها من عقلكم. يعني
يعني كاسوس قلال اللي غتلقاو شي واحد باغي يرحل من الدار ويدوزها لكم، هذيك واه. انما باش غادي تجي تقول لي انا غنجيب فلوسي وغادي نخلص 6 شهور ولا 7 لقى وحده، ما كيبغيوش. كيقول لكم ملي تفوت ديك 6 شهور غتكرك لينا تما ما تبغيش تخرج. حنا بغينا نومينا فين غادي ندير واحد السيغورو دين باغو باش الا ما خلصتيش تنمشيو لديك الشركه كندعيو. المهم خيستيونيس ديالهم اخوتي. لهذا اولا الكرا صعيب. اش غادي ديروا؟ كتكري واحد الشومبره ابار، كتكري واحد الشومبره مع شي حد ديال اللي كاري الدار، تما كتاكدوا عليه باش يدير لكم شهاده السكنه والكونطرا ديال الكرا. الا ما كانوش هادو راكم ما غتستافدوا والو. والقانون باش انكم تشدوا مساعده، حيت كيجيو الاسئله على المساعدات. سمحوا لي راني مرتبكه. المساعده الاولى ديال الامرجنسيات كتكون بعد 6 شهور اخوتي، حتى تخلص انت 6 شهور كامله وانت كتعيش مع الوضع. في ساعه كيدور الشهر حتى تكمل 6 شهور عاد عندك الحق باش تدفع التراباخادرا سوسيال اللي هي مساعده اجتماعيه. كتعطيك واحد المساعده ديال عام ديال العام ديال الكرا، ولكن شحال كتعطيك؟ 250 للشهر، الله يجعلك انت تكري ب 400 ولا ب 300. كتعطيك واحد القدر ديال 250 في الشهر اللي هي 50,000 ريال في الشهر مده 12 شهر. يعني كتخلص لك 12 شهر. تكري ب 600 ولا ب 700 ولا 800 هي كتعطيك 250 فقط. كتعطيك داكشي اللي جابت ديك 250 ضربوها في 12 اللي كتعطيك في 6 شهور. يعني غادي تجربيها 6 شهور وملي تكمل 6 شهور اخرى غتجيب لها الريسيبوات الفاكتورات باللي راك خلصتي ديك 6 شهور الاولى والثانيه، يعني تكمل 12 شهر. عاوتاني كتولي تدفعها العام الجاي عاوتاني حتى تكمل 3 سنين باش تشد المساعده الكبيره اللي في الباسك تكمل 3 سنين ديال شهاده السكنه. وكيبقى الكاسوس يعني الحالات ديالكم مساعده اجتماعيه هي اللي كتبالوري الحالات ديالكم، وهي كتكون عندها الكونتاكت مع لانبيدي اللي هو اللي كيعطي هذه المساعدات. يعني هي اللي كتبالوري الحالات ديالكم ديال كل واحد. وتقدر ما نعرف انا، تقدر يكون شي واحد ما كنعرفوش الله اعلم يكون تخلصها قبل 3 سنين. انما الشروط ديالهم هو انك تجيب شهاده السكنه وما عمرك هرستيها. شنو هو التهرس ديالها؟ هو انك تفوت 6 شهور ربي يسمحوا لي 3 شهور وانت ما كاينش في الباسك. يعني درتيها وفتي 3 شهور وانت ما كاينش في الباسك، الا عاقوبك فما كتبقاش شهاده السكنه، كتهرس لك، خصك تعاودها من جديد. كتهرس كتخسر. يعني خاصك دائما تكون عندك شهاده السكنه مده 3 سنين. والناس اللي كاين هنايا مثلا في مالاغا غاليسيا ما نعرفش، المهم اقليمات بغاو يجيو للباسك، فضروري الا ما عندهمش 5 سنين ديال السيغورو مخلص وكوتيسادو كيطلبوا لهم حتى هما 3 سنين ديال شهاده السكنه في الباسك. الا عندك 5 سنين كيطلبوا لك غير عام ديال شهاده السكنه. ولكن اخوتي كاينين الناس اللي عندهم 5 سنين في لابيدا لابورال اللي هي ديال الخدمه ديالهم، ولكن ملي كيجيو لهنا ما كيقدروش على داك الكرا اللي داير ابتداء من 650 الاورو. يعني ما ساهلش اخوتي، كيجمعوا غير الفم. قلت لكم كما قلت لكم دغيا كيدور الشهر 650 زائد الماء زائد الضو زائد وهذا الشيء كامل. اصلا واخا كتجي باغي تكري انت كيقول لك الصالير ديالك فين هو الصالير، مني غادي نتاكدوا حنا باللي انت غتخلصنا. هذا الشيء كامل اخوتي خاصكم تفكروا فيه قبل اي خطوه للباسك. يعني انا الحاجه الوحيده اللي غندير معكم غادي نحط لكم الفيسبوك ديال واحد المحامي اللي هو محامي كاين هنايا في الباسك. اي سؤال اخوتي دخلوا عنده الفيسبوك ديالو قولوا له نخلصوا لك الكونسلطه ولا ديروا معاه. المهم اينما انا راه كاينين بزاف ديال الحاجات اللي انا ما عارفاهمش، انا شخصيا ما عارفاهمش. شي كيسولني على الرايغو سوسيال، شي كيسولني على التجمع. اخوتي راه هذا الشيء ديال كورونا فيروس تقلب كلشي وما بقاوش كيستقبلوك. الا بغيتي تمشي تسول كيقول لك جيب لينا تشد السيتا، والسيتا انا ما كنقدرش لان عندي شغال ديالي شخصيين. يعني ما يمكنش راه غنمشي نهار كامل نبقى نتسنى تمايا على واحد السؤال ديال واحد الشخص، فهمتوني؟ يعني انا غنوري لكم نحط لكم نوري لكم هنايا في البانطيه الفيسبوك ديال واحد الانسان اللي هو محامي اللي هو عارف القانون هنايا في الباسك. تكونيكتوا معاه عبر الفيسبوك، هضروا معاه، سولوا الاسئله ديالكم والله يعمر ربي يجاوبكم على الاسئله ديالكم كاملين. انما انا خوتي راه كنجاوبكم على قد المعرفه ديالي. شي حاجه اللي ما كنعرفهاش راه الغالب الله. المهم انا جيتكم بالزربه في هذا الفيديو هذا وانا صدقت معطلاكم. نتمنى تستفدتوا شي حاجه. بسلامه عليكم خوتي. ها هو الفيسبوك ديال المحامي، ها هو شفتوه، غتقلبوا عليه عبد الخالق. ها هو انا غنقرا لكم انايا عبد الخالق بن تهامي. غتكونيكتاو معايا في فيسبوك، غتسولوا اخوتي الاسئله كاع اللي عندكم. نتمنى انني يعني تعاونت معكم.